اهلا وسهلا، مرحبا بكم معنا. السلام عليكم اينما كنتم حيث وجدتم، مرحبا بكم معنا في هذا العدد الجديد تاع حصتكم تاع الترفيه والالعاب في ان واحد. 45 دقيقة راح تجمعنا كيف كيف. نحي لكم bien sûr الاشهار باش نتواصلوا معكم انتم ان شاء الله، تقعدوا من بدايتها الى غاية نهايتها ان شاء الله، تعرفوا تختاروا ال moment المناسب، الوقت المناسب، الزمن المناسب باش تبعثوا الرسالة القصيرة تاعكم اللي من خلال الحصة تاعنا. نعاودوا ناكدوا لكم اللي عندنا فائزين، فائز واحد هنا في البلاطو وفائز ايضا اللي راهو في المنزل ولا اينما كان باش يربح نصف المبلغ اللي تحصل عليه. قانون هذا قانون تاع deal or no deal، قانون عالمي، وبالتالي احنا نستقبل نهار اليوم الوافد الجديد اللي هو رقم 20. نعم صديقي سمير، مساء الخير سي سمير. مساء الخير، السلام عليكم. سي سمير، السلام ورحمة الله سي سمير. طابليه الزرقاء خرجت عليكم يا با سي سمير. وشاك سي سمير؟ منين سي سمير؟ بوزريعه. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. سمير حبيبي، راك قاعد قدام قمر الزمان في attention attenzione attenzione. واش يدير سمير؟ عامل في مؤسسة وطنية. تاع واش؟ مركب العائلي للجيش. مركب العائلي للجيش، هذا اللي بالفرنسي باش نفهمها، فرنسي باش نفهمها. ministère de la défense. صح، هذه هي صح، تخدم في ministère de la défense. الله يبارك. بالك c'est plus un secret دوكا، خلاص بكري بالك دوكا c'est plus un secret. سي سمير مرحبا بك وحد سعيد يا حبيبي يا صديقي. و وراهو ال remplaçant تاع المشاركة، راهو numéro 22. بارك الله فيك. ونستقبل صديقنا حبيبنا استاذ قمر الزمان. واش راك سي قمر الزمان؟ وعلاش خرج عندنا سي قمر الزمان remplaça candidate؟ خسارة كبيرة للانتاج كي راحت، بصح معليش الله غالب. قمر الزمان واش راك؟ والله لاباس الحمد لله. تمام. وانت ça va؟ والله bien عايش. لاباس الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. تبين من الغرب؟ لا مش الشرق. صح باين سيدي. سي قمر الزمان واش يدير؟ mécanicien و kick-boxing sport. للزوج؟ للزوج. خير واحدة يا اخويا، خير واحدة. كيك بوكسينغ. يا OK ماشي يا سيدي. دوك ال vingt هو اللي اليوم نهار اليوم يشوف مع ال ordinateur. يا درا شكون يلعب معنا نهار اليوم؟ تفضل يا سي سمير، قول stop وقت ما حبيت. stop. راحت 7. سبحان الله، الاخت سيليا تلعب معنا اليوم من تيزي سيليا، نتعرفوا عليها. مسعودي سيليا اللي جاتنا من ولاية تيزي وزو وبالتحديد من بوزقان، تبلغ من العمر 24 سنة، célibataire. سيليا عندها master deux في ال biologie، تحب تسمع أغاني إيدير، الحلم ديالها أنها تزور la Suisse، ال banquier تعيط له l'intelligent، والهدف ديالها من المشاركة في برنامج دي ولا خلي أنها تربح مبلغ دير به projet في ال recyclage. نتمنى لك كل التوفيق يا أخت سيليا. انا نظن باللي العدوى تاع برهوم قاستك شوية برك، هذا ما كان. وقتي اليوم بن بوزقن بالتحديد master deux en biologie. الدعوة راهي غير chimie اليوم يا جماعة، دوك الدعوة راهي غير بال CH كدا. بكري من بين les matières اللي كنت نموت عليهم كنت صغير انا، l'écologie. اللي هما اللي شوية l'écologie. l'écologie. لا ما كنتش نقرا l'écologie، نهضر على la chimie انا، ركزي لي على la chimie. كاين الحق الدرس تاع ال chimie انا كنت ودنيا في زوج زيد ن concentrer à fond، ولقيت روحي في اخر المطاف هنا شتي ولا علاقة. ان شاء الله انت نفسي يكون عندك بالك ال même مشوار، حاب يقول biologie ونديروا حاجة اخرى. امين ان شاء الله. حبيتي تزوري la Suisse والبنك تعطي له الذكي، صح ولا مش صح؟ ذكي. ذكي، هو ذكي يعني تظني وعلى ما كاش الناس اذكى منه زعما يقدروا يكونوا. يقدروا bien sûr bien sûr voilà. واذا تحصلتي على مبلغ محترم جدا كتبتينا هنا باللي ولا قلتينا باللي ديري un projet في ال recyclage، كيفاش فهمينا c'est quoi ال projet dans recyclage؟ quoi c'est l'avenir. bon هذا ال projet دايرته في راسي، حابة ن recycler les déchets، le plastique، le الزجاج، وكما على بالكم كاع هاد les déchets قادرين ن recycler وهم ونديروا حوايج واحد اخرين. تاع plastique non je pense que كاين بزاف les sociétés يديروا recyclage تاع بلاستيك. وانا في ال village ديالي دا ال prix le village le plus propre في la ولاية تيزي وزو، donc حنايا نديروا le tri sélectif، donc on fait le compostage, le tri des déchets. جاتني الفكرة قلت مليحة. على لا لا. مليحة، مليحة، نستفاد ال village. مليح. مع العلم ان نتمنى ان شاء الله bien sûr الثقافة هذه تكون إن شاء اكثر الله. واكثر. كاين في اوروبا ربما اذا تشوفوا انتم par exemple les déchets تلقى وين ترمي الكارت وحده، وين ترمي الزجاج وحده، وين ترمي البلاستيك وحده. ونعطيك معلومة بلي الا غلط حطيت الزجاج في البلاستيك، غدوه يطبطب لك واحد للدار. oui، وانت تخلص. تسقسي روحك وتقول لي كيفاش شافني؟ وين على بالو؟ خاطر حنا تاعنا نعرفوا غير هكذا، وين على بالو؟ كيفاه دار هذا دار؟ راك معايا؟ donc pour vous dire بلي حنا ان شاء الله نعرفوا، وفي اطار كما قلتي انت حماية البيئة و la planète، لازم هذه c'est le métier d'avenir، حاب يقول le recyclage تاع امورات اللي نستعملوهم. ونتمنى لك يا خويا ان شاء الله تحصلي على مبلغ، يا خويا يا اختي، على مبلغ كبير ان شاء الله باش تلونسينا هذا المشروع اللي يكون نافع لينا كامل. اعطونا المبالغ اللي هما ما تبدلوش بالحصه اللي فاتت وهذه الحصه، وانما les objets. عندك كيلو لوبيا في هذا البرد، وعندك القطايف اللي هما نديروا لك فيها الخير ان شاء الله، وان شاء الله ما تكونش من نصيبك. هكا ونمشي هكا سيليا؟ ان شاء الله. سيليا بال e ولا بال i؟ سيليا. سيليا بال e، صح، باش نعرف كاين اللي يديروا سيليا. نبداو. ان شاء الله. بسم الله. بسم الله. ايوا مثلا مدام عائشة، مدام عائشة. مدام عائشة، عيشة عيشة، écoutez-moi. نبداو بالاولى الفال، نروحوا لتيارت. هيا هيا طبلة. شوف مدام ناديه، شو هذه يعيطوا لها التجربه، l'expérience، يعيطوا لها la technique، يعيطوا لها واش نقول لك، ال coach، coach. سبحان الله، مدام ناديه افتح يا سمسم افتح. قلت لها بصح صافي، قلت لها بديتي بيا، قلت لها رحت المليار. قلت لك علاه بديتي بيا ياك. هذا وين بدات l'émission؟ هذا وين، هذا وين، هذا وين، هذا وين، ايوا هذا وين. زينو 18 18. 18 شكون 18؟ زينو. زينو c'est bon، نسحقك c'est bon. زينو هات plein، هات plein تاع ماروتي، يا هات plein تاع ماروتي ان شاء الله، تاع plein تاع ماروتي. تعرف حاجة دراهم صغار، دراهم صغار. صحيح. هيا 18 هاي. ايوا 22. عباك اللي راهو يشوف دوكا في l'émission يقول لك طفله مبوزقن وصغارها غير هكذا ولا علاقة. شدي جي هذا ال 22 قمر الزمان بلا ما تستعمل هذوك الكاطا هذوك من هيك وكذا. هات خبيهم. هات خطايف يا راجل. خطايف بربي ان شاء الله. bonne ان شاء الله. ايوا ايوا ايوا. سهيلة 14. 14 سهيلة. ان شاء الله قطايف puisque نموت عليهم. ايوه هكذا، ايوه هاتي القطايف. اي ايوا 16 مصطفى. يا مصطفى انا بهيبك يا مصطفى. يا مصطفى bonne chance ان شاء الله. كيلو لوبيا هذا لا قطايف لا والو. عمري ما شفت انا كونتي بنواظر وكاسكيطه على بالك في حياتي. 20 استاذ سمير نمشيو تسمى حاب يقول احنا في l'émission تاعنا واش عندنا؟ عندنا وين عبد القادر؟ عندنا عبد القادر وعندنا وزارة عبد القادر، سبحان الله. استاذ سمير اول علبة اول علبة اول علبة. يوم من بوزقل، ماشي من بيروت، من بوزقل. الزول الزول الزول، او يقول لك ال banquier الزول، افهم، ما عرفش يفهم. Oui انا عماه، او يحكي لها recyclage. ها دنيا الغزالة. والله ما شفيتلوش انا، ما نكذبش، انا وياك ماناش la même génération، بالك شوية كبير بصح ماشي كيما انت. ايه صح، ما شوية رجعناش. ها ارواحي كل يوم البنك يعرض عليك في اول اتصال 30 مليون سنتيم. أرواحي كل يوم. ما انا تلفت لي خرج مليار. لا لا ما انا تلفها لي 30 مليون سنتيم. Il est malin. Il est malin. نقول له شكرا. تدي ولا تخلي؟ خلي خلي. نعطيكم معلومة، هما كاع يصفقوا، انت ممنوع عليك تصفق. لا طيع عز. الله يرضى عليكم الانتاج من فضلكم زيدوا لي بند في العقد تاع ابراهيم، ممنوع التصفاق. والتطبال ثاني ممنوع. لا لا خلاص خلاص ما تصفقش، ما تعيش روحك. تا السلطان تا ماشي كيف كيف هذيك تاع ما كان لا ما كان لا. سقسيك بربروم، كنت تعوم تعوم في البحر bien، تعوم تعوم ما تعومش يدك شغل تاع فهمش عباد عم بالي ماشي عوام en fin de compte، والله انا عم بالي عوام. ايوا محمد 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 الرئيس président. ها نقعد محمد président، اسمح لي خليني نقعد، ما بينش كيف غلطت لقيت روحي اسمح لي président. كاش مشكل محمد؟ واش عندك permis ولا ما عندكش؟ ما عنديش. ما عنديش مثلا، ما عنديش ما عنديش. مرحبا. مش المشكل، وسبحان الله العظيم. سبحان الله. شحال راهو ال permis دوكا محمد؟ 2018 شحال راهو؟ 2018 واه دفع 20 دينار chaque examen 300 دينار. والله ما على بالي، ما نجيبش عليك انا. مازال ما ماشي les impôts انا محمد. لا لا انا ماشي les impôts، تقدر تقول لي خاطيني انا، خاطيني 20 دينار. واه صاي ان شاء الله تجيب بك شوف معمره les 20 دينار. شوية خاش l'essence زاد. ياك تزيدوا لنا شوية خاطش عندها la licence. l'essence l'essence زاد. سقسي زينو. سقسي زينو، واه على بالي. زينو يقول لك على l'essence 300 دينار. راهي ça va 300 ان شاء الله ان شاء الله. معليش صح l'essentiel عطينا 20 مليحة مليحة مليحة. خويا انت خويا انت خويا. الرايس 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 ذاك الرايس غير دراهم كبار الله غالب. يبا بنتيا بنتيا بنتيا. عبد القادر. صديقي 21 من تيسمسيلت عبد القادر خويا. ان شاء الله تكون حاجة خفيفة. امين. إن شاء كيلو الله. لوبيا مثلا. لوبيا لوبيا لوبيا. لوبيا ان شاء الله. ليا bonne chance. ليه هي؟ danger خاصة تاعها danger خويا. قلت لك انا قول لي bonne chance ليا. إيه bonne chance قولها لي انا. زيد واحدة، زيد واحدة. 11. شكون؟ رقم 11. 11 وينو؟ استاذ كمال حاضر. استاذ كمال رقم 11 الحاكم تاعنا سي كمال. استاذ كمال يا ودي prime صغيرة، prime. لا واش يقول لك؟ اعطيني هاني جاي. واش راك تهضر؟ واش راك تهضر؟ سكم روحك. اعطيني سيدي journée تاع arbitre، شحال زعما journée journée تاع arbitre؟ واه باش نستعرف تعرف المعاناة اللي راكم عايشينها. ما كاش، ما لقيتهاش في الطابلو. او نقول لك واحد ما كاش طابلو، ما كاش. ما تخلعنيش. شحال كاش راحت. واش شحال يدي على base؟ ça dépend، نقولوا كي تخرج لك dans une journée بكلش، les frais تاع ال match، transport، بكلش، خرج لك واحد 2400 maximum، 3000 هنا في Alger sans déplacement. 3000 نقولوا 3000. 3000 قدامك يا خويا. à peu près 3000 دينار. فرح خوك. نعم فرح خوك. نعطيك غير حق transport برك. مزية يا ربي ما تعرفش كاين داخل العلبة على بالك. علاش؟ مزية ما تعرفش كاين داخل العلبة. يعني قلت لك انا قلت اعطيني 3000 انا. على بالك نعطيك مزية. نعطيك la couleur اللي لابسها. معليش زرقاء. قال لي مزية تانيك يا خويا، ماشي العباد اللي يخلوك تدخل الجنة على بالك مزية. الحمد لله. شحال قلت لي؟ فيها louche هذه، اسمح لي. ماشي خاطش تاعنا يحبوا ال louche، alors نعطوا لهم شوية ال louche. فيها ال louche هذه على بالك. انا بانت لي بلي كاين معرفة بيناتكم ولا ها؟ نسابك مبوزقان ولا صح. اخي تاعنا هكذا يا اخي. البنك يعرض عليك 35 مليون سنتيم. voilà ما طولتش عليك. تدي ولا تخلي؟ خلي. حلو تدعو لك. تسعة مصطفى مع ملاحظة صغيرة بلي مدام مريم يا نلقاه هنا يا نلقاه هنا. حير يعني. تسمى نبغي les frontières انا. هذا ما كان. عندنا code. ال code. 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 حسبها مسكينه تخدم في chantier ولا هي خاطيها مدام، واش تحكي على الكود تاعو خاطيها. مصطفى. remorque البحر. l'option تاع عبد القادر نديرها انا ما كان. لا بصح الا كانت في محلها ولا ما كان والو ما كان لا تخلعناش طفله. الا كانت في محلها OK ديرها ولا غير هكا. ان شاء الله ربي يوفق. ها ان شاء الله ربي يوفق. صحيت خويا. كيلو لوبيا، conteneur لوبيا ان شاء الله. تفضل. كل ما تقول conteneur تدخل somme كبيرة. اي خلاص اسيدي قلنا كيلو لوبيا، اربع رطل لوبيا. يا سيدي. مراد. خمسة يا استاذ مراد، محامي الحصة. دورت دور خير. نعم. يك دورت خير. زيدي دورة خير. يربح. يربح. نروحوا ندوروا. ندوروا ولا نقعدوا؟ ندوروا. أسنا غوال. ما فهمتش. 17. أستاذ نجيب رقم 17. صديقي نجيب، ما شفتوش بلي عنده بعض الشبهات لواحد l'acteur très connu international. مستر دي. كي كان في عمره 17 18. ça va، مليح نجيب. راك تهضر على acteur international خويا، مضحك la planète entière، صح ولا مش صح؟ يا ذي الهضرة سبحان الله. ويضحك الناس بلا ما يهدر. déjà قول بارك الله. كلمة حرف ما يقولهاش. surtout هذه surtout شوفوا تضحك يقول حتى كلمة، أما كيما اخو قاعد غير يخيط في السوايع. نجيب ان شاء الله بالتوفيق وتنجحي في المشروع تاعك. ان شاء الله. تاع recyclage. هي تاع recyclage. ايه مالو مليحة. غاد واحدة، زيدوا واحدة، زيدوا واحدة. نعم. عبد القادر حب يقول الجيش، حب يقول حضارات. نروحوا ندوروا. راكم تدخلوا فيه. والله العظيم نروحوا ندوروا. عبد القادر تفضل، number uno. danger الخامسة تاعها danger خويا. لا قال لك روحي دوري، قال لك حتى كان نهضر مع روحي يعني نقول واش هاد العروض وشو باقي، يا باك شكون تخوفني. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. البنك عرض عليك في اول اتصال شحال؟ في اول اتصال 30 مليون. وفي deuxième appel شحال؟ 35. وفي troisième appel شحال؟ troisième هذا زعما هكذا d'après toi على بالكش. OK même هو aucune idée. 20 مليون سنتيم. 20 مليون سنتيم. حاب يقول انزل 15 مليون، انزل تحت العرض الاول. ناخذ الرد تاعك بعد الفاصل. فاصل ونتواصل. رامي حكي مليح. تخيل شاشة بصورة ذات جودة لا مثيل لها، عرض بأكثر من 1.07 مليار لون، فتصبح في نظر المشاهد كما لو أنها حقيقية. تخيل شاشة ذات التقنية الفنية المنحنية التي تصل إلى 180 درجة، تقنية تغمرك كليا في الصورة. كل شيء يصبح حقيقيا مع الأجهزة التلفزيونية ل Géant Électronique. Géant Électronique، نبتكر من أجلكم. فونتا بسومة عجب، شوف كيفاش تتقاسمها حتى القطرة الأخرى، تقسمها وين حبيت ووقت ما حبيت. منا للفوق فونتا 2 لتر راهي 120 دينار، ودوك 1 لتر راه ب 90 دينار فقط. كمصنعي آلات الغسيل سوف نعرض أمومتك لعدة تجارب صعبة، تجارب الحياة الحقيقية. سنبدأ الغسيل. النتيجة 100% فعالية في إزالة البقع. أمومتك الجديد موصى به من طرف مصنعي آلات الغسيل 100% فعالية في إزالة البقع. طبعا شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا بابا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. تخيل عالما متمحورا حول اهتمامك. تخيل مسكنا كل شيء به مجهز لخدمتك. تخيل تكنولوجيا مصممة لتستجيب لأفكارك ولتجعل حياتك أكثر راحة، لا بل أكثر تشويقا، فتنقلك من ثقل الواقع إلى همس الخيال، إلى لون الإبداع، إلى حاضر أمتع وإلى غد أفضل. تخيل، لأن مع جيون تخيلك حقيقة. جيون إلكترونيك، نبتكر من أجلكم. عسلامتكم، مرحبا بكم معنا في الجزء الثاني اللي اليوم وبالاحرى الحصة تاعنا ضيفه وضيفتها جاتنا من ولاية تيزي وزو بوزقن بالتحديد سيليا، الاخت اللي تلقات عروض. كنا نهضروا في الكواليس قالت لي مغرية، هادو ماشي مغرية، فايته مغرية، هادو عروض ما فهمتهمش. العرض الاول كان 30 مليون سنتيم كما هو ظاهر على الصورة، العرض الثاني 35 مليون سنتيم. ما نساوش بلي الاخت سيليا كان عندها record بحيث هي حلت العلبة تاع المليار سنتيم في اول علبة بوم. والان دوك البنك بعد ما بقاو لنا ثلاث مبالغ كبار، ثلاثة والاخرين شوية، او يعرض عليك الان نزول الى غاية 20 مليون سنتيم. هل تدي ولا تخلي هذا العرض يا سيليا؟ تدي ولا تخلي؟ خلي. خلي. حلوا تدعوا له. ومرحلة أخرى اللي تعرفوا تبعتوا رسالة قصيرة تاعكم 66 030 صاحب ال SMS و 36 00 بالنسبة للثابت. صاحب ال SMS قالوا لي يظهر اسمه في نهاية الحصة راح يدي نصف المبلغ، نتمنى ان شاء الله يكون كبير تاع سيليا. ثلاثة برهوم. ثلاثة نروح عند برهوم. رقم 12 برهوم. لا لا عيطت لك باش تسقسيك واش راك ça va. ايه عيطت لك. لا باس الحمد لله. ايه سبحان الله. شي اللوبيا ما شتيش. ها؟ اللوبيا شتيش. شكون ما يحبش اللوبيا؟ تحبي اللوبيا؟ محبوبة الجماهير يا سبحان الله العظيم. فيها زعما فيها؟ ان شاء الله. شوف فيها لوبيا الكرعين. نعم. لا لا لا. لا فيها لوبيا نقدر نعطيك واحد la danse من الهيكه ما تامنش مخك. افتح لوبيا برك. راني نوجد في روحي. راني نوجد في روحي. استنى دقيقة. راني نوجد في روحي. حسام. حسام. حسام 19. حسام. حسام. تعطي له حسام انت. حسام. حسام ما قلت عباك سمعت انا cinq ما فهمت. حسام خويا حبيبي كيلو لوبيا راحت كورسه صغيرة فلافيلا فلافيل 50 فلافيل هايلة. معاها على بالك normalement plus parce que l'essence لازم نعطي l'essence. صايب بديت تبكي صايب كورسه صغيرة عباك taxieur شكون demandé ت انايا على بالك taxieur معليش يا سيدي صايب 50000 ماشي بزاف. واه على بالي ما عندكمش ومن هذيك الحكاية على بالي واه على بالي. حسام 20000. دور دور هايلة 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 هايلة. 10. الاستاذ ابراهيم، نمشيو عند صديقنا ابراهيم، اخر علبة قبل الاتصال تاع البنك. استنى، طيب باش ندير نرفد معايا التليفون، بالك عيط لنا ولا باش ما نعاودش نولي. انا حبيت نقعد قدام مصطفى، على بالي مصطفى عنده واحد الريح شرقي لا غربي. ان شاء الله فيها الخير. ان شاء الله. بري. نتمناوها يعني. البر دعوانا غير كراسة، راني حايره محلين ابدو هنا. مصطفى. شوفوها. oui خويا شوفوا، c'est bon، c'est suffisant. شوفوا واحد. سمعت الضحكة؟ انت شرير انت mais صاحبي، ماشي هكذا وماش غادي هكذا، ماشي ما خدناش. هذه الضحكة هكذا gratis. سير. يعني voilà، تفضل. فينا الخير ان شاء الله. فيها، تفضل. اباك هاد السيد هذا لازم تقعد له كي ت recevoir l'appel، با كي تكون واقف له منا يدير لك stress. جبتها. oui خويا، ها صديقي. واه ولا واه صح. شحال كنا؟ ملاح. شحال كنا؟ كنا 35 20. 20. voilà. ماذا بيك ما تنساش 20 هادي عاوزة تطلع دوكا شوية، هيهبلنا. 25 مليون، 25 مليون سنتيم، 250 ألف دينار جزائري، 250 ألف دينار جزائري. وبقات لنا سلسلة واحدة تاع ثلاثة. إذا خليتي العرض ولا ديتي العرض مبروك عليك من الآن. دي ولا خلي؟ نخلي. خلي. واش نديرو دوكا؟ نعم. واش نديرو دوكا؟ نحلو ثلاثة. ثلاثة. أو هنا اللي دا 500 مليون كي قلت له هذا السؤال في هذه المرحلة واش نديرو؟ حلو boîte. شغل حنا من الأول حنا شكون نديرو؟ donc بالتالي نحلو ثلاث علب، نستعرب بك. هاي هم هنا أمامك أربعة، ومن الجهة اللي من هيك عندك زوج. نروح عند أمينة. عند أمينة، حاضر. 15، نمشيو على ال 15. bon courage سيليا. ميرسي سعيد. عبد الكريم. عبد الكريم رقم 8. عبد الكريم يا رقم 8 يا كريم. هادي نقدر نقول لك بومبا. حنا رانا bien. le monde entier كاع تفاهموا عليها باش خدموها ولا ما خدموهاش، عرف بلي ما تفهموش. donc نتايا والاخ مراد راكي زوج بومبات. بصح نعطيك معلومة، راهم بالك راكو معايا جميع خطره قالها ما عنده والو. ما ولاني غلط، قولوا لي راني غلط يا جميع خطره. شوف قول لك باب تقول c'est bon، شحال تلقى الفراك كاع 500 خطره. قال عندي حاجة خفيفة. ها شو كيف سما حب يقول هذا تحس به بالمقلوب. كيما حبيتي، كيما حبيتي. افتح افتح كيما حبيتي. حبس ما تقول لي خاطيني انايا. Conteneur محارق لنا. اوه انا نفتح هي ترتق. يا خي يا خي يا خي يا خي خيري. نفتح ال courage هذا يعيطوا له سي محمد. داي. ادنا ادنا ادنا. بالك. اهبط دنا، ليك ليك ليك، استنى دقيقة دقيقه، الناس تموت ولا؟ دنا اجباد اجباد اجباد. يي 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 يي. هذه واعرة، وحده برك قبل l'appel نكون bien. ان شاء الله يا ربي. وحده برك ومازال لعب، مازال لعب، مازال لعب. الأخت نادية. مدام نادية رقم 3، numéro 3. روحي عند مراد. نعم. روحي عند مراد. يا ودي كانت عند مراد، مراد ماشي قالها روحي، قالها ما تجيش. او يخوف فيها بقى. يخوف فيها، بصح ما كانش واحد يخوف كيما كريمو يا اخو. كريمو تعرف كيفاه؟ شغل القناة الإخبارية هذيك، وهي ما كاين والو. مدام نادية. لا نادية طلي طلي. الستار وش بيك؟ كنتي bien؟ سمعش نصيحة. ايه. الطفلة هذه كانت bien، كاش ما درتو لها؟ انا نقول لكم كانت bien، كانت غير الحسومات ملاح. حبسوا ال finale معايا شو؟ والله صح، على بالك حبستوا ال finale مع مدام، والله العيب عليكم. سقسيك. نعم. مدام مريم ناس ملاح معروفة يعني، ما كان je sais pas. اني جاي. الو وش بيك قاعد تخرج بالتليفون؟ ما طولناش عليك، حنا كنا نتفاوضوا، حنا شغل دوك les matchs كي تخلص الماتش ديروا التحليل، راك تعرف. موح قال لي عشا عشا محمد كان داير في بالو بلي عندها 500. قول la vérité، قول صارت بك، والله صارت بك. يا استعرض. لا اللي عجبني خويا كي يقول لك لا il est franc، استعرض به. واش ندير؟ بدلي. البنك يعرض عليك التغيير. عندنا علبتين ملاح صح، واحدة فيها 30 مليون، واحدة فيها 100 مليون، واحدة فيها 10,000 دينار، واحدة فيها 200 دينار. هما في 4 مولا السماس récupérer دراهم، mais ça dépend، كاين اللي بعد 5، كاين اللي بعد 6. انا حيرني هذاك اللي بعت SMS، هذاك تاع اللي ربح مع لميا 500 واحد، الله يبارك. بصح نحكي لكم انا راحوا l'équipe تاعنا قال لك ربي سبحانه مسكين طبقه يعني شو كيف نية وهكا، وربي بعتهم له خاطينا احنا. البنك يعرض عليك التغيير. اخت سيليا خمي مليح. تدي ولا تخلي؟ خلي. علبتين. أخت مريم. مدام مريم رقم 13 نهار اليوم. نمشيو عند مدام مريم. غالب زهر. زيدوا واحدة. سلكينا الكبيرة 30 مليون سلكيها لنا. خمسة ولا ستة؟ مراد ولا ميساء؟ خمسة. خمسة الأستاذ مراد. En fin de compte مراد ما كانش عنده حاجة كبيرة. هايلة fort طلعنا ال moral. هايلة هايلة. صغيرة بدلي صغيرة. البنك يعرض عليك التغيير. ناخذ الرد تاعك بعد الفاصل. اعطيها بتخميمة. شكرا لكم، فاصل ونتواصل. رامي حكي مليح. تخيل شاشة بصورة ذات جودة لا مثيل لها، عرض بأكثر من 1.07 مليار لون، فتصبح في نظر المشاهد كما لو أنها حقيقية. تخيل شاشة ذات التقنية الفنية المنحنية التي تصل إلى 180 درجة، تقنية تغمرك كليا في الصورة، كل شيء يصبح حقيقيا مع الأجهزة التلفزيونية ل Géant Électronique. Géant Électronique، نبتكر من أجلكم. فونتا بسومة عجب، شوف كيفاش تتقاسمها، تتقاسمها حتى القطرة الأخرى، تقسمها وين حبيت ووقت ما حبيت. منا للفوق فونتا 2 لتر راهي 120 دينار، ودوك 1 لتر راه ب 90 دينار فقط. كمصنعي آلات الغسيل سوف نعرض أمومتك لعدة تجارب صعبة، تجارب الحياة الحقيقية. سنبدأ الغسيل. النتيجة 100% فعالية في إزالة البقع. أمومتك الجديد موصى به من طرف مصنعي آلات الغسيل 100% فعالية في إزالة البقع. بابا شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا بابا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. تخيل عالما متمحورا حول اهتمامك. تخيل مسكنا كل شيء به مجهز لخدمتك. تخيل تكنولوجيا مصممة لتستجيب لأفكارك ولتجعل حياتك أكثر راحة، لا بل أكثر تشويقا، فتنقلك من ثقل الواقع إلى همس الخيال، إلى لون الإبداع، إلى حاضر أمتع وإلى غد أفضل. تخيل، لأن مع جيون تخيلك حقيقة. جيون إلكترونيك، نبتكر من أجلكم. مرحبا بكم معنا في الثواني والدقائق الاخيرة توصلنا لنهاية حصتنا اليوم. ضيفه تاعنا ودي ولا خلي راهي حاطه روحها في ولاية تيزي وزو بوزقن بالتحديد مع الاخت سيليا مسعودي اللي شوية هكا كانت باقيتنا العلبة تاع 100 مليون. معليش نعاودوا نذكركم اذا داو تحتوا بالحصه انه الاخت سيليا حلت العلبة الكبيرة تاع مليار سنتيم في اول علبة في اول سلسلة. Ça veut pas dire باللي مع الاخر كانت راح تخرج لنا l'émission مش مليحة. La preuve خرجت لنا l'émission شابه بزاف sympathique. البنك عرض عطاك عده عروض، بداو من 30 مليون 35 مليون، عاودوا نزلوا ل 20، عاودوا طلعوا دوكا 25، ومرتين échange. اخيرة اللي عطيتها لك قبل الفاصل، المرة الاولى قلتي لا. Donc est-ce que راح تقعدي في la même réponse ولا راح تبدلي؟ بدلي ولا خلي؟ خلي. خلي. نمشي عند ميساء. Je pense la première fois ميساء تقعد la fin, non؟ La première fois, deuxième fois, d'accord. ان شاء الله تجيها، ان شاء الله. ايش فيها؟ 10. سر المهنة. سقسيك. نعم. عرض عليك التغيير المرة الأولى، علاش قلتي له لا لا؟ حابة نقاردي la boîte ديالي. حابة تقاردي la boîte، d'accord، c'était برك parce que حبيت نقاردي la boîte. ما كنتيش حاسة بالك ربما الدراهم اللي بقاو 100 مليون هذوك ولا 200 كانوا عندك. C'était juste parce que حابة تقاردي la boîte. Oui. هدية. Oui. Ça marche. 7 واش يمثل لك تيليك؟ والو، حتى شي. والو. OK ça marche. Bon اليوم نقولوا لك حاجة واحدة، مبروك عليك parce que تدي فلوس، تدي فلوس ان شاء الله يا les deux montants فلوس ان شاء الله. مبروك لصاحب ال SMS. المرة الاولى قلتي non لل banquier، كنتي قادرة تقولي ايه؟ كنتي قادرة بالك تحسني المبلغ، بصح comme ثاني كنتي قادرة باش تجيبي حتى حاجة كبيرة. واليوم كي خيرتي انا وما تغيرتيش العلبة تاعك، وفي الاتصال الثاني منطقي انه normalement تمدينا la même réponse، parce que الا غيرتي ça un peu illogique. عملتي لها، مبروك عليك 30 مليون سنتيم. مبروك عليك. سيليا مبروك عليك من بوزقن ولاية تيزي وزو. جازت émission خفيفة هايلة، تحياتنا ناس قبايل كامل من الامازيغ كاع المغرب العربي ماشي غير في الجزائر برك. شكرا لكم، مبروك ايضا لصاحب ال SMS ويدي نسبه بيغو 15 مليون سنتيم. نتلاقاو بكم في عدد واحد اخر وجديد ان شاء الله. تعدي ولا خلي.